والله ما نفرق وكلنا اخوان، واحنا ضد الارهابيين بس، واللي ضد شعبنا وبلدنا، وهذا يومنا. والله فلا براس صغيرة ما يوقف البلد، وفلا حلال بيطاهر، والله العظيم اخوت النشامه. هذا يومنا، والله بالقران تلقاني قدامكم احنا والله العظيم، وامانه برقاكم الكل يسمعوني. والله اللي يتخاذل، وان شاء الله ما بيكم المتخاذل، لان ادري بيكم سلم خشن. اللي يتخاذل اذا شوفوا بس شوية، ها بس رش قلبه، والله لا تبقي ضابط ولا جندي من امرك وهي ناس. اخوتي لك والله عظيمة. اخوتي ما اريد واحد يهتم ولا اريد واحد يمشي. اخوتي النشامه، والله العظيم، والله العظيم ما يقدرون يوقفون قبالكم، بس وقفوا، بس وقفوا، والله لاخر نفس وياكم. لك العباس دير بالكم، العباس محمد وحق محمد هنا الشهر. اخوتي النصر والشهادة، النصر والشهادة، ان شاء الله النصر، ان شاء الله النصر. ماكو فرق، ماكو فرق، كل انت اخوه. اخوتي هذا يومكم، ما اوصيكم، اللي ما بيده سلاح يوقف ويا صاحبه، يملي له عتاد وياه، خير من الله عتاد اعطيكم، والله خير من الله. ويا هل يجي هلبي، يا هل يجي هلبي، احنا حاضرين وواقفين جاهزين من كل شيء والله. بس اريد انتم الاخوة ان شاء الله.